المصايب فهو لك عليا والعزك يا فاطمة ينكسر بيد الله ينكسر بيد يا علي يا علي يا علي يا ابن الحسن يا علي مصابك درب وسمه بيوم طاح المحسن وسال الدمه صوب البسمار منك فاطمه فاطمه نادت عندك الجذوع والجيلة وزين الباب من جذوع والجيلة وزن لو هوت على قاع ترجمها وجن وبقت على الحسن طبق الجسم وقام يعصرها الجليم بحاله وقام يعصرها الجليم يا مطوق خالد بطوق الحديد يا مطوق خالد بطوق الحديد تحيي بدر الله وتمي تشماتري شلون ابو اليمه قضى بالطاف وحيد هاي حكمه وما نعرف اسرارها هاي حكمه وما نعرف اسرارها هاي حكمه وما نعرف اسرارها